المهم تقطع رزقي من الدنيا والرحمة تقطعات، ما بقيتش كنلقى حتى حاجة. نحمد الله اللي باقي كنتنفس بعدا، الحمد لله اللي مازال الاكسجين بعدا باش كنتنفس، كن respirer شوية د الهواء راه لاباس. اما حتى هي راه كانت غتقطع صافي. والموت اخوتي هي هذه الموت، ما كاينش شي حاجة اخرى من غير هذا الشيء هذا، لان هادشي اللي عطا الله. انا دابا كنعيش واحد الحياه لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي رزقي تسالى من الدنيا، ما بقيتش كنصيب حتى حاجة، ما كنصيب حتى درهم في جيبي، ما كنصيب فين نعس، ما كنصيب فين نجلس. الحياة صافي وقفت، توقفت الحياة بالنسبة ليا. السيدة اللي كنت الحياة واقفة عليها طلقاتني وقلت لكم ما بقاتش باغياني. صافي اخوتي، هادشي اللي كتب الله. دابا انا راني مرمي في الزبل، الا بغى شي واحد يجي يهزني الله يجازيه بخير، انا نصيفط له localisation ديال ال poubelle فين انايا راني مرمي، قبل ما يجي الكاميو يهزني الكاميو، لان الكاميو كيدوز ساعة ساعه.